إحنا عارفين إن المعجنات ليها طرق كتيرة. تمام. فقلت أجرب الطريقة دي النهاردة، لقيتها فعلا ما تقلش حاجة عن العجينة القطنية اللي بتكون ممتازة، اللي بالزبادي وبحاجات كتير. فممكن بأقل الإمكانيات نطلع عجينة تحفة بجد، ما تقلش حاجة، لو مش أفضل من بتاعت بره لا مش أقل خالص. ولو جربتوها هتعرفوا إن الكلام ده صح. أنا حشيت جبنة بيضة وحشيت نوتيلا، وفي منهم من الفطائر ما حشيتش فيها خالص. يلا بينا علشان نشوف بتتعمل ازاي، بس ياريت ما ننساش اللايك والشير والسبسكرايب. معلقة كبيرة من السكر، معلقة كبيرة من الخميرة، رشة ملح، نص مج من المية، نص مج من الحليب، ربع مج من الزيت او الزبدة. انا عن نفسي حطيت زبدة. تمام. وبعد ما حطيتهم كلهم في البولة وبقلبهم كويس، هجيب نص كيلو من الدقيق المنخول متعدد الاستخدامات. ويبقى هعجنه الاول، بعمله كده وبعد كده هبتدي بقى ان انا اعجنه عجينه عادي خالص، وهسيبه لحد ما يختمر زي ما هنشوف دلوقتي. بس كده، وهسيبه لازم نغطيه وفي مكان دافي. وبعد كده اول ما بيختمر هاخده دلوقتي. يعني العجينه دي قسمتها على مرتين، على نصين. تمام. هاخد اول نص هنفرده دلوقتي بشويه من الدقيق زي ما احنا شايفين دلوقتي. العجينه سهله جدا وكانت بتتفرد معايا بسرعه. بس هجيب دلوقتي اي قطاعة، قطعة بيتزا او سكينة، اي حاجة متوفرة عندك تقدري تقطعي بيها. وبعد كده هتقطعيها زي ما انت شايفة كده. انا دي خليت اعملها تكون عريضة شوية، يعني قلنا برضو نجرب من كل حاجة. عملتها عريضة زي ما احنا شايفين، وكمان ما حطيتش فيها اي حشو زي ما احنا شايفين دلوقتي. وهلفها رول وهنشوف دلوقتي هتتقفل ازاي. بندوس كده وخلاص من التلات اطراف مع بعض، وبندوس عليها من تحت وخلاص كده. هنحطها كمان في صينية. الصينية يعني حطيت فيها مادة دهنية حتة صغيرة خالص. الجزء التاني من العجينة ده بقى عملتها يعني رفيعة شوية عن التانية زي ما احنا شايفين. وهحط جبنة بيضة، اي نوع جبنة بيضة، اي نوع. وعايزة بقى لو عايزة برضو غير الجبنة البيضة جبنة موتزاريلا او جبنة تركي، اي حاجة انت عايزاها. والجزء التاني حطيت فيه نوتيلا. عايزين نعملها سادة خالص بأمانة، يعني مش هتكون محتاجة أصلا حشو من كتر ما هي العجينة فعلا ممتازة جدا جدا. بس زي ما احنا شايفين. وبعد كده هحطها في الصينية التانية وهسيبها لمدة ربع ساعة تخمر تاني. بس لازم نغطي العجينة عشان ما تنشفش من فوق. وبعد كده جبت صفار بيضة وحطيت فيها معلقة كبيرة من الخل، وهروح احطها من فوق كده. في الوقت ده تبقى الفرن نكون مشغلينها علشان تبتدي تكون سخنة، وهشغل عادي من فوق ومن تحت. بس كده. وبعد كده طلعناها وزي ما احنا شايفين يعني طرية جدا جدا جدا، وبجد تحفة. يعني هتجربوها هتقولوا فعلا الطريقة دي جميلة قوي قوي قوي. وبكده خلصت وصفتنا. يا رب تكون عجبتكم، ونتقابل ان شاء الله في وصفة جديدة في أكلة بمزاج مع توتة. بس ياريت ما ننساش اللايك والشير والسبسكرايب.